هذا اخوي محمد، بعد راح يطلع وياني اذا صورنا فيديو. هسه راح نراويكم شو عندنا وعندنا، تعالوا وياني. رجعنا لكم اخواني. تتذكرون دون الكتاكيت؟ هذا بروتين. هذا اكل الهن خاص بس الهن. شوفون هسه بعد شوية راح نراويكم من ورد كل شيء. صيدته انا هاي، شوفوا طير صغيرون بعد، لقيته حاط كضيته كضه. ايش بيك كضه؟ وين راسه وين راسه؟ لك لك شبيك شبيك؟ ولا قرب الكاميرا شنو؟ يلا حط هذا. انا اراويكم ورد، ورد اقصد. شلونكم اخواني؟ هسه رجعنا لكم. تذكرون هاي القطعة مالتنا مزرعة، شوفوا هاي كانت ترابة، هاي تراب. هسه شوفوا شلون صاير حلو، هذا كله انزرع هسه طريح وبطيخ وكل شيء. صاروكم اياه بعد. هاي هنا هسه طرحة، شوفوا شلون كبيرة. هاي ورد، زرعنا ورد، هاي وردة بعد ما انفتح. هاي وردة كلش كبيرة هاي، بس بعد ما انفتح. عفوا. هاي وردة اسمها ورد الشمس، هذا ورد الشمس. هاي وردة، هاي هاي وردة. هاي وحدة. هذا الطرح انتم دائما شايفين او ما شايفين، ما ادري بعد بيكم. الطرح اذا يريد يخضر او مرة يطلع ورده هيك صفرة صفرين، وبهاي بالنص شوفها طرح، تطلع طرح. هسه هذا مالنا كله بيه ورد، كله كله، بس بعده ما مخضر طرح. هذا الوردة هاي وردة، هاي هاي بامية بامية بامية. قطعتنا كلها. هذا هسه انتم جاي تشوفوني كله طرح، هذا كله. هذا هسه صاعد طرح هنا، صاعد عليه كله من بين الورد مالي، فصاعد هسه هاي طرحه هناك. عبد الله شوف حتى طاب بالنخاله، بنص النخاله. هاي الرمان. هذا هواي طرح. شنو؟ هذا هاي اخواني، حتى اخواني هاي حتى اللوبيا زرعناها، هاي اللوبيا خضرة احنا قاعدين زينة. هاي اللوبيا وهاي هاي كاملة، خاف يقولون فلفل حار ما فلفل. البامية هسه اراويكم البامية. هاي وحدة، هاي وحدة، هاي بامية. هاي بامية. محمد جيب لنا المقص، جيب لنا المقص. هذا الاحمر بسرعة اركض، حتى لو سكينة، سكينة صغيرة بكيفك. راح نقطعه، هذا كله نقطعه، نقطعه. هاي البامية هسه هاي وحدة. كلها هاي بامية، كلها بامية وطالع كل شيء. صراحة نروح شوية ونرجع لكم. تفضلوا، هاي الاشجار اللي عندنا، هاي الشجرة، نخلة. هذا اخواني شوفوا، هذا خاص بس بالزرع، ما نقص بيه اي شيء، بس زرع. بس راح نقص، راح هسه نقص البامي. رجعنا لكم، يلا قص، ابدي قص. لا لا، دير بالك، كذا انت، كذا الكاميرا، كذا يلا، صور عليه، صور الكاميرا على البامي. هاي وحدة. اي، هسه نقصها، تحطها هيك صف، هاي تحذر شوية، لازم نقص الشجرة كلها. انقصت البامي، جيب، اعطيني اياها. وحدة. خليها خليها، بعد عندنا هواي، مو بس وحدة. هاي وحدة، اخ، بس هو يبزز بيسلة صغار، كلش مؤذي. واحد. عفا، هاي صغيرة. شو ماكلها السرب؟ شنو؟ عبال ماكلها السرب، شو البامي؟ هاي وحدة. هاي وحدة. الحين أنا ما نجي للجهة الثانية، مو عندنا جهة، هاي جهة. هاي وحدة، هاي وحدة. هاي الجهة الثانية بيه. بعد بعد. الجهة الثانية ما قليل قليل، يعني هذا طلع. هاي وحدة يمسك هاي. هاي خفيفة. خفيفة. هاي هنا بامي، تعال خلينا ندور. تعال ندور يا عبد الله. واخواني هسه راح واهم شيء اخواني، في الله، واهم شيء الاشتراك، تعليق، وال like. في الله.